انت مبسوط؟ اه. اتمرنت؟ اه. جيت معايا الجيم عشان اتمرن مش كده؟ اه. قلت لي هاجي معاكي وهخلي بالي ومش هعمل مشاكل ومش هتحرك من مكاني عشان انت تتمرني، صح؟ لا. انت مش قلت لي كده واتفقنا على كده؟ لا، ما قلتلكيش كده. اما انت قلت لي ايه؟ عشان انت قلت لي خديني معاكي ومش هعمل شقاوه ولا مشاكل ولا هتحرك، صح؟ طيب امال بترجع في كلامك ليه بقى وبتقولي ما قلتلكيش كده؟ انا ما قلتش كده. مش انت قلت لي هرجع تاخديني معاكي ومش هعمل مشاكل عشان انا شاطر؟ لا. مش انت قلت لي مش هعمل حاجه غلط وهقعد شاطر؟ عملت كده يا مروان؟ انت عملت الاتفاق اللي انت اتفقت معايا؟ فين ايه؟ انت قعدت شاطر؟ يعني مش انت اللي اتمرنت، صح؟ لا. انت اللي اتمرنت، يعني انت ما قعدتش شاطر. لا، انت اللي اتضلبت. انا اللي اتدلبت؟ طيب انا هوريكم مين اللي اتدلب. هتشوفوا حالا دلوقتي مين اللي اتدلب ومين اللي كان بيجري وراه عشان يدلبوه. انت بتعمل ايه يا مروان؟ ايه؟ بص لي كده، بتعمل ايه؟ بتتدلب ايه؟ بتتدلب ايه دي؟ ده بيتدلب بجد، بصوا. اسمها ايه؟ ايه؟ ما تعرفهاش؟ ما تعرفهاش؟ اه. الضرب. بس بيقعدوا هنا، بيقعدوا هنا بيقعدوا هنا. عارفه بس مش عارف مش طايل. طب اتدلب يلا. عاش عاش. برافو. عاش عاش. برافو. يلا كمل. تتمرن ايه دلوقتي؟ تتمرن ايه؟ شاطر. ما تعرفش؟ شاطر. يلا. عاش. عاش. تقيلة يا ولا ايه بس؟ مش عايز تتمرن؟ اتمرن. اثبت. استرح. اتمرن. اثبت. كمل. عاش. دي المجموعة الكام؟ والله لا يدي حيلك. شفتك تتمرن؟ شاطر شاطر. عاش. استرح. اثبت. كمل. عاش. استرح. اثبت. عاش. كمل. اتمرن. يلا خلاص. حط الدمبل. لا، اعمل بقى واحدة بس. يلا. ايوه. استرح. استنى. يلا كمل. عاش. هنلعب ايه تاني؟ نتمرن ايه تاني؟ والله احلى يوم اتمرنت فيه، يعني انا فعلا فرحانه جدا، والله ما بهرج. انا اتمرنت. انت ايه؟ طيب انا فعلا اتمرنت، والله ما بكذب. الفضل يرجع لمروان. ده اكتر يوم اتمرنت فيه، بس اتمرنت بالجري. انا جريت جري يعني شقاني، والله العظيم شقاني علشان اجري احلق عليه. بس فانا هو فعلا مرني، يعني انا بجد انا بشكره على المجهود اللي عمله معايا النهارده، لان فعلا مروان النهارده ومرني تمرين مش عادي. والحمد لله الناس كلها اتفرجت علينا، وتقريبا الجيم قلب كيدز اريا. يعني بصوا هو بيجري حواليا، هو ملوش دعوه بحاجه الحمد لله الحمد لله. بس فعلا انا اتمرنت والله العظيم. ده احلى يوم انا اتمرنت فيه النهارده، بس جري بقى لفيت حوالين نفسي كده. بس الحمد لله. شكرا والله العظيم يا مروان، بجد شكرا. شكرا شكرا يا مروان. تعالى هنا، انت مش طالع يا حبيبي. مبسوط صح؟ اتمرنت؟ انا بشكرك على التمرينه بتاعت النهارده، انت هديت حيل اللي جابوني والله العظيم. شكرا ليك.